مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بأسانيد الموصلة إلى الإمام الجزري رحمه الله تعالى نقرأ هذا النظم الطيب المبارك، وبإذنه تعالى بعد ذلك نجيز من حضر هذا المجلس أن يروي هذا النظم بحقه وبشرطه. قال الإمام الجزري رحمه الله: يقول راجي عفو رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي: يقول راجي عفو رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه، وبعد إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات، محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف، من كل مقطوع وموصول بها وتاء أنثى لم تكن تكتب بها. مخارج الحروف 17. الأبواب: باب مخارج الحروف، باب الضاد والضاء، باب الراءات. هذه ليست من وضع الإمام ابن الجزري. واضح؟ واضح. ये अबवाब जो तय किए हैं, अबवाब के जो नाम रखे हैं बाबुल बसमला वगैरह, ये सब इमाम जज़री की तरफ से नहीं है, ये बाद में आने वाले शुरा में किए। الذي وضعها هم الشراح الذين بعدهم، ليس من وضع ابن الجزري. لذلك عندما نقرأ بالإجازة لا نقرأ هذه العناوين. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر، للجوف ألف وأختاها وهي، فألف الجوف وأختاها وهي حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء ومن وسطه فعين حاء، ثم لوسطه فعين حاء ومن وسطه فعين حاء ثم لوسطه فعين حاء. الأبيات التي جاء فيها روايتان صحيحتان، نحن نقرأ الروايتان. أدناه غين خاؤها والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفل والوسط فجيم الشين يا، والضاد من حافته إذ وليا، الأضراس من أيسر أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها، والنون من طرفه تحت اجعل، والراء ذاله لظهر أدخل، والطاء والدال وتاء ومن عليا الثنايا والصفير مستكن، من هو من فوق الثنايا السفلى، والضاء والذال وثار العليا، من طرفيهما ومن بطن الشفة، فالفاء مع أطراف الثنايا المشرفة، للشفتين الواو باء ميم، وغنة مخرجها الخيشوم، صفاتها جهر ورخ مستفل منفتح مصمتة والضد قل، مهموسها فحثه شخص سكت، شديدها نفو أجد قط بكت، وبين رخو والشديد للعمر، وسبع علو خص ضبط قد حصر، وصاد ضاد طاء ضاء مطبقة، وفر من لب الحروف المذلقة، صفيرها صاد وزاي سين، قلقلة قطب جد والمين، واو وياء سكنا وانفتحا قبلهما والانحراف صححا، في اللام والراء وبتكرير جعل، وللتفشي الشين ضادا استطل، والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل، وإن ورد في رواية من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل، وهكذا منه إلينا وصل، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها بكل صفة ومستحقها، من صفة لها ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، للطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه، فرققا مستفلا من أحرفي، وحاذرا تفخيم لفظ الألف،
وهمزة الحمد أعوذ اهدنا الله ثم لا لله لنا وليتلطف على الله والميم من مخمصة ومن مرض وباء برق باطل بهم بذي واحرص على الشدة والجهل الذي فيها وفي الجيم كحب الصبر ربوة للتثة وحد الفجر وبينا مقلقلا إن سكنا وإن يكن في الوقف كان أبينا وحاء حصحص أحق الحق وسين مستقيم يسقو ورقق الراء إذا ما كسرت كذاك بعد الكسر حيث سكنت إن لم تكن من قبل حرف استعلاء أو كانت الكسرة ليست أصلا والخلف في فرق لكسر يوجد وأخف تكريرا إذا تشدد وفخم اللام من اسم الله عن فتح أو ضم كعبد الله وحرف الاستعلاء فخم واخصصا الإطباق أقوى نحو قال والعصا وبين الإطباق من أحق مع بسطت والخلف بنخلق وقع واحرص على السكون في جعلنا أنعمت والمغضوب مع ضللنا وخلص انفتاح محذورا عسى خوف اشتباهه بمحظورا عصى وراعي شدة بكاف وبتا كشدكم وتتوفى فتنة وأول مثل وجنس إن سكن أدغم كقل ربي وبلى وأبي في يوم مع قالوا وهم وقل نعم سبحه لا تزغ قلوب فالتقم وضاد باستطالة ومخرج ميز من الله وكلها دليل في الضعن ظل الظهر عمر الحفظ أيقظ وأنظر عظم ظهر اللفظ ظاهر لظى شواظ كظم ظلما أغلظ ظلام غفر الدر الظما أظفر ظنا كيف جاء وعد سوى يقين ظل النحل زخرف سوى ظلتم وبروم ظلوا كالحجر ظلت شعراء ظلوا يظللن محفورا مع المحتضر وكنت فظا وجميع النظر إلا بويل هدوه ناظرا والغيب للرعد وهود قاصرا والحق للحق على الطعام وفي ضرينه الخلاف سامي وإن تلاقي البيان لازم أن قضى ظهرك يعض الظالم واضطر مع وعظت مع أفقتم وصفها جباههم عليهم وأظهر الغنة من نون ومن إذا ما شددا وأخفيا الميم إن تسكن بغنة لدى باء على المختار من أهل الأدى وأظهرنها عند باقي الأحرف واحذر لدى واو وفاء تختفي وحكم تنوين ونون يلفى إظهار إدغام وقلب إخفاء فعند حرف الحلق أظهر والدغم في اللام والغلام بغنة لزم وأدغما بغنة في يؤمن إلا بكلمة كدنيا عنون والقلب عند الباب غنة كذا الإخفاء لدى باقي الحروف أخذا والمد لازم وواجب أتى وجائز وهو وقصر ثبتا فلازم إن جاء بعد حرف مد ساكن حالين وبالطول يمد وواجب إن جاء قبل همزة متصلا إن جمع بكلمة وجائز إذا أتى منفصلا أو عرض السكون وقفا مسجلا وبعد تجويدك للحروف لابد من معرفة الوقوف والابتداء وهي تقسم إذا ثلاثة تام وكاف وحسن قالوا ثلاثة تام وكاف وحسن وهي لما تم فإن لم يوجد تعلق أو كان معنى فابتدي فالتام فالكافي ونفضا فامنعا إلا رؤوسا لا يجوز فالحسن وغير ما تم قبيح وله الوقف مضطرا ويبدأ قبله يوقف مضطرا ويبدأ قبله وليس في القرآن من وقف يجب ولا حرام غير ما له سبب وعرف بمقطوع وموصول وتى بمصحف الإمام فيما قد أتى فاقطع بعشر كلمات ألا نعمل جاء ولا إله إلا وتعبد ياسين ثاني هدنا مشرك تشرك يدخل التعب على ألا يقول لا أقول إما بالرعد والمفتوح الصل وعما له اقطعوا مما بروم والنساء خلف المنافقين أما الأسسا وأيضا ورد ملك ما ملك من نساء
فصلت النساء وذبح حيثما وأن بمفتوح كسر إنما الأنعام والمفتوح يدعون معا وخلف الأنفال ونحن وقعا وكل ما سألتموه واختلف ردوا كذا قل بئس ما والوصل صف خلفتموني واشتروا في مقطعا أولي أفضت مشتهت يبلو معا ثاني فعلنا وقعتم كلا تزيل الشعراء وغيرها صلا فأينما كالنحل صل ومختلف في الشعراء الأحزاب والنساء صف وأيضا ورد في الظلة الأحزاب والنساء صف وصل فإن لم هود أن لم نجعل معك لا تحزنوا تأسوا على حج عليك حرج وقطعهم عمن يشاء أن تولى يومهم وما لهذا والذين هؤلاء تحين في الإمام صل وأهلا ووزنوهم وكالوهم صلي كذا من الويهوى لا تفصلي ورحمة الزخرف بالتا زبرا تعرافر من هودك في البقرة نعمتها ثلاث نحل إبراهيم نعمتها ثلاث نحل إبراهيم معا أخيرات العقود الثانية لقمان ثم فاطر كالطور عمران لعنة بها والنور وامرأة يوسف عمران القصص تحريم معصية بقد سمع يخص شجرة الدخان سنة فاطري كلا والأنفال وأخرى غافري أو وحرف غافري قرة عين جنة في وقعت فطرة بقية وابنة وكلمة أوسط الأعراف وكل ما اختلف جمعا وفردا فيه بالتاء عرف وابدأ بهمز الوصل من فعل بضم إن كان ثالث من الفعل يضم واكسره على الكسر والفتح وفي أسماء غير اللام كسرها وفي أسماء غير اللام كسرها وفي ابن مع ابنة امرئ واثنين وامرأة واسم مع اثنتين وحاذر الوقف بكل الحركة إلا إذا انتفى بعض الحركة إلا بفتح أو بنصب وأشم إشارة بالرفع في ضم إشارة بالضم في رفع وضم وقد تخطى نظمي المقدمة مني لقارئ القرآن تقديما والحمد لله لها ختام ثم الصلاة بعد والسلام هكذا انتهى نظم الإمام ابن الجزري وبعض الشراح زاد أبياتها قاف وزاي في العدد من يحسن التجويد يظفر في الرشد على النبي المصطفى وآله وصحبه وتابعين من واله هذان البيتان الأخيران ليس من نظم الإمام ابن الجزري هذان البيتان ये आखिरी तो जो शेर है वो इमाम जज़ीर रहमतुल्लाह अलैह के नहीं बल्कि शुरा ने जो अशआर पढ़ने वाले उन्होंने ज़्यादा कर दिया بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل التعلل برسوم الإسناد سدا لأرب مبتغى الإرشاد والإمداد والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير العباد وعلى آله وأصحابه الأمجاد ما قام الدين على عباد ورغب الراغبون في فضيلة الإسناد أما بعد فيقول خادم القرآن محمد بن جمال بن محمد بن السيد المصري المدني نزيل الكويت قد حضر هؤلاء الإخوة جميعا من طلاب ومعلمين ومقرئين ومفتين قد حضروا سماع مجلس الجزرية وقد قرأتها عليهم كاملة فسمعوا علي نظم المقدمة فيما على قارئ القرآن أن يعلمه للإمام محمد بن محمد بن الجزري المتوفى سنة 33 و800 من الهجرة النبوية الشريفة ثم استجازوني فأجزتهم برواية هذا النظم ونشره إجازة خاصة بشرطها المعتبر عند العلماء
وأخبركم بأني تلقيت هذا النظم المبارك سماعا على شيخ قراء الشام الشيخ محمد كريم بن سعيد راجح الدمشقي، وهو عن شيخ قراء الشام محمد سليم الحلواني الدمشقي، وهو عن والده أحمد بن محمد علي الحلواني الدمشقي، عن أحمد بن رمضان المرزوقي الفيومي المصري ثم المكي، عن محمد بن علي الشنواني، عن محمد السمنودي المنير المقرئ، عن محمد البديري، عن المقرئ علي الشبرمالسي، عن أحمد بن خليل السبكي، عن النجم محمد بن أحمد الغيقي، عن شيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري قراءة عن زين الدين أبي النعيم رضوان بن محمد بن يوسف العقبي الشافعي، عن ناظمها الإمام محمد بن محمد بن الجزري. كما تلقيت هذا النظم قراءة لجميعه غيبا في مجلس واحد على الشيخ المقرئ المسند حامد بن أكرم البخاري المدني، وهو إجازة عن عبد العزيز الغماري ومحمد المنتصر الكداني وعبد الغني الدقر ثلاثتهم، عن محمد بدر الدين بن يوسف الحسني، عن عبد القادر بن صالح الخطيب، عن عبد الرحمن بن محمد الكزبري، عن محمد مرتضى الزبيدي، عن أحمد بن شعبان الزعيري الشافعي، عن شمس الدين محمد بن علاء الدين البابلي القاهري، عن الشمس محمد بن أحمد الرملي، عن شيخ الإسلام زكريا الأنصاري به. كما تلقيت هذا النظم قراءة لجميعه غيبا في مجلس واحد على الشيخ المقرئ المسند إلياس بن أحمد بن حسين الأركاني البرماوي المدني، وهو قراءة على الشيخ أحمد بن إسماعيل بن محمد بن عبد الكريم المكي السنديوني القليوبي المصري ثم المدني، وهو عن حسن بن عبد السلام بن حسن بن أبي طالب القليوبي المصري، عن محمد بن سليمان الشندويري السوهاجي ثم القاهري، عن محمد بن أحمد المغربي، عن محمد بن علي بن خلف حداد الحسيني، عن عمه حسن بن خلف الحسيني، عن الإمام محمد بن أحمد المتولي القاهري، عن أحمد بن محمد الدري التهامي، عن أحمد بن محمد سلمونة، عن إبراهيم العبيدي، عن عبد الرحمن الوجهوري، عن أبي السماح أحمد بن أحمد البقري، عن محمد بن قاسم البقري، عن عبد الرحمن بن شحاذة اليمني، عن والده شحاذة الشافعي المعروف المصري المعروف بشحاذة اليمني، عن ناصر الدين محمد بن سالم بن علي الطبلاوي الشافعي، عن شيخ الإسلام زكريا الأنصاري به. كما قرأه الشيخ إلياس بن أحمد بن حسين الأركاني البرماوي المدني على الدكتور أيمن بن رشدي بن سويد الدمشقي، عن العلامة عبد العزيز بن محمد بن علي عيون السود الحمصي، وهو على شيخ قراء مصر في وقته نور الدين علي بن محمد الضباع، عن عبد الرحمن بن حسين الخطيب الشعار، عن الإمام محمد بن أحمد المتولي القاهري به. كما تلقيت هذا النظم قراءة لجميعه غيبا في مجلس واحد على الشيخ المقرئ المسند حسن بن سعيد السكندري، وهو عن الشيخ إبراهيم بن عطوة بن عوض بن إبراهيم الشرقاوي، عن شيخ قراء مصر في وقته نور الدين علي بن محمد الضباع به. وأجيزكم بهذه المنظومة، وأوصيكم بالمداومة على مراجعة هذا النظم المبارك وعلى تعلم شرحه وفهم معانيه حتى تتحقق الفائدة، ثم تعلمونه لغيركم. نسأل الله عز وجل أن يرزقنا الخير والبركة والنفع بهذا المجلس الطيب المبارك، وأن يجزي عنا مشايخنا خير الجزاء، وأن يجزي والدينا عنا خير الجزاء، وأن يصل الأجر إلى الأموات من هؤلاء العلماء الذين ذكرنا أسماءهم في أسانيدنا. أسأل الله عز وجل أن يصل إليهم أجر هذا المجلس في قبورهم، ويكون نورا لهم في مراقدهم، إنه سميع قريب مجيب. نسأله سبحانه أن يرزقنا الإخلاص والقبول، والله تعالى أعلم. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا. وجزاكم الله يا شيخ.